هل أصابك التعب يا سفينة الصحراء؟ أنا أيضا تعبت، ولكن لا تخبري أحدا بذلك. لقد اقتربنا من الوصول على كل حال. توقفي لنرى ماذا حدث للناقة الصغيرة. ماذا جرى لك؟ لا تحركي قدمك، أعرف أنه مؤلم. عندما تكبرين ستدلك فطرتك على تجنب الصخور الحادة والأشواك وكل مخاطر السفر. لقد كانت الصبارة مختبئة خلف الرمال. أحيانا تفاجئنا الحياة بأشواك غير ظاهرة وشرور مختبئة عن العين. هذه آخر شوكة. اصبري. كانت جدتك ناقة سيدنا صالح عليه السلام مثلا أعلى في الصبر وتحمل البلاء. كانت تبتسم راضية في أصعب المواقف وأشدها ظلما. هل أحكي لك حكايتها؟ اجلسوا يا أصحاب، سنأخذ قسطا من الراحة حتى تتعافى أختكم الصغيرة. في قديم الزمان عاش قوم ظالمون هم قوم ثمود. كانوا يعبدون الأصنام وينحتون من الجبال بيوتا ويجعلونها قصورا فارهة. ثم شاء الله تعالى أن يبعث نبيا إلى ثمود، اصطفى منهم أكثرهم توحيدا ونقاء وصلاحا. كان اسمه يحمل حقيقة جوهره، صالح. هذا كان اسمه. لكن أغلب قوم ثمود خالفوا نبيهم ولم يصدقوه. السلام عليك أيها البناء الطيب. نعم، ماذا تريد؟ أقول السلام عليك. ليس لدي وقت لرد التحية، إنني مشغول كما ترى. إذا كنت متسولا فاذهب إلى مكان آخر. هيا. إنني لا أتسول من أحد ولا أريد شيئا من يد مخلوق. عندي ما يكفيني والحمد لله. معذرة، ملابسك لا توحي بالثراء. لا دخل لك بملابسي. سمعت أنك تبني البيوت في أرض ثمود، هل هذا صحيح؟ نعم، لدي أفضل قصور في تلك الناحية. لا أريد قصرا. عرفت طلبك. تريد أن ننحت لك بيتا خاصا في الجبل فتنظر إلى الناس من أعلى. ما هذا التفكير المريض؟ أريد بيتا عاديا. إنني أعيش وحدي ولا أحتاج إلا غرفة صغيرة ومكانا أغتسل فيه قبل أن أحضر دروس سيدنا صالح عليه السلام. إذن أنت من أتباع صالح؟ نعم، ولي الشرف. لقد ملأ صالح أرضنا بالفقراء والضعفاء، طلاب الحكمة والموعظة. اسمع أيها الرجل، ما دمت من أتباع صالح فلن تجد من يبيع لك بيتا في أرض ثمود. اسمع نصيحتي وعد من حيث أتيت. كيف أعود وقد وجدت نفسي أخيرا باتباع النبي الكريم؟ لماذا تعادون نبيكم؟ نحن لا نعاديه، لقد كان فينا مرجوا قبل هذا. كان من سادة القوم، بل كنا نؤهله لقيادتنا. هو في الحقيقة من أصحاب العقل الراجح والخلق الكريم، لكنه في الأيام الأخيرة فاجأنا بدعوته لعبادة الله الواحد وترك ما كان يعبد آباؤنا من أصنام. المفروض أن يزيد قدره بينكم بعد أن دعاكم إلى الحق. وماذا نفعل بالأصنام؟ إنها تاريخ الآباء والأجداد. إننا نبيع الأصنام للقبائل المجاورة أيضا. إذن أنتم تعبدون مصالحكم وتجارتكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سأذهب لأبحث عن مكان أبيت فيه.
هناك نزل يستقبل الغرباء في آخر المدينة، وفيه حظيرة للخيول والماشية، قد تجد فيها مكانا لك. هل أنت متأكد يا سيدي أن المكان يناسبك؟ نعم، هذه الحظيرة هي المكان الوحيد الخالي من الأصنام، وأستطيع أن أرتاح قليلا قبل أن أذهب لسيدي صالح في الصباح. أنت من أتباع سيدنا صالح عليه السلام؟ نعم يا بني. وأنا أيضا، ولكني أكتم إيماني لأن أصحاب النزل الذي أعمل فيه يضم مجموعة من المفسدين، عصابة من اللصوص وقطاع الطرق. معذرة يا سيدي، لقد وصل أصحاب المكان ويجب أن أخدمهم بسرعة وإلا أذوني بشدة. أسرع أيها الصبي وإلا أذقتك طعم هذه العصا الغليظة. أريد شرابا أكثر، هيا. يجب أن نحتفل بإحراج صالح وإثبات عجزه أمام الناس. لا تنسوا أنها فكرتي أنا. يا صالح، حتى نصدقك أخرج لنا ناقة من قلب الجبل. لقد كان صالح ينظر لنا في دهشة. وأنا قلت له: هذا الجبل القريب لماذا لا يلد ناقة؟ لماذا لا تدعو ربك أن ينشق الجبل عن ناقة تخرج منه؟ عندما اتسعت عيناه أكثر من الدهشة قلت له: لا تتصور يا صالح أننا نقوم بتعجيزك أو الضغط عليك، لا، لكننا نريد أمرا خارقا لم يحدث من قبل. نريد آية من الله على نبوتك. وبالطبع لن يلد الجبل ناقة أبدا. صاحبنا، لماذا لا تشاركنا الضحك؟ أخشى أن تكونوا قد ارتكبتم حماقة بهذا الطلب. كيف؟ إن صالح لم يبدو عليه الارتباك من الطلب، وكأنه قادر على تحقيقه. كان ما يشغله أننا نسيء الأدب مع ربه ونطلب برهانا ماديا على قدرته، ولكنه بدا واثقا أنه إذا دعا ربه فسيلد الجبل ناقة. ما هذا التخريف يا رجل؟ هل سكرت قبل أن تشرب الخمر؟ اسقوا صاحبكم الخمر حتى يعود إلى طبيعته. أسرع أيها العم الطيب، إن أهل ثمود جميعا ينتظرون عند الجبل الكبير. ما يهمني في الأمر رجل واحد هو سيدنا صالح. كيف يستطيع تحمل هؤلاء القوم والاستماع إليهم؟ هل تعتقد حقا أن الجبل سيلد ناقة؟ إنني أؤمن بصالح ودعوته سواء ولد الجبل أم لا. لقد قال سيدنا صالح 9 كلمات فقط أثارت الدنيا كلها ضده. يا قوم اعبدوا الله، ما لكم من إله غيره. إن جوهر التوحيد يا بني في هذه الكلمات 9 هي دعوة كل الأنبياء. يا قوم اعبدوا الله، ما لكم من إله غيره. انظر إلى جموع الناس حول الجبل. غريب أمر الناس، تجمعهم المعجزة ولا تجمعهم دعوة النبي المرسل. اليوم نهاية صالح، لن يصدقه أحد بعد الآن. سأذكركم دائما أنني صاحب الفكرة، فكرة أن يلد الجبل ناقة. أين سيدنا صالح؟ انظر، هناك شيء يتحرك في أعلى الجبل.
أين أنا؟ ومن هؤلاء؟ لماذا ينظرون إلي بدهشة؟ المفترض أن يسجدوا لله بعد أن رأوا الآية بأعينهم. كيف تجد ناقة مثلي حريتها في هذا العالم؟ ولكن هل أنا ناقة؟ أم مجرد صورة لناقة؟ سأحاول تذكر ما حدث. كنت جزءاً من الصخور، لا أدرك غير أنني صخرة، ثم تحولت الصخرة الجامدة إلى لحم لين، وتدفقت الدماء في العروق. ورغم هذا لا أشعر بالانتماء لعالم الصخور ولا لعالم الحيوان. لابد أن هناك حكمة ما في خلقي. إياكم أن تؤذوا الناقة أو تقفوا في طريقها. من أنت لتأمرنا؟ اصمت أيها الأحمق. عفوا يا سيدي، إنه لا يعرف أنك من أتباع صالح. تقصد النبي صالح عليه السلام؟ نعم، بكل تأكيد. هل من أوامر أخرى؟ إنني لا آمر بشيء، أردت فقط أن أذكركم بما قاله سيدنا صالح عليه السلام: حافظوا على آية الله لكم واحذروا أن تمسوها بسوء. سمعا وطاعة أيها الشيخ الطيب. فوجئنا بميلادك أمس من الجبل. كان ميلادي مفاجأة لي أنا أيضا. سمعت أن الماء سيكون قسمة بيننا وبينك، بمعنى أنك ستشربين وحدك في يوم ونشرب نحن في اليوم الثاني، وفي اليوم الذي تشربين فيه ستسقين اللبن. ولكن كيف تعطي الناقة لبنا وهي ما زالت وليدة؟ أنا لست ناقة عادية، إنما أنتمي إلى آيات الله. ولكن هل يكفي لبن ناقة واحدة لسقاية كل هؤلاء الناس؟ لا أعرف إجابة هذا السؤال. أخشى أن نجوع ونظمأ ولا يجد الضعفاء منا نصيبهم. لا تخشى على رزقك، الله هو الذي يطعم ويسقي. أنا مجرد أداة أنفذ أوامر خالقي. كم أنت لطيفة وطيبة يا عفوا، ما اسمك؟ البعض يسميني ناقة صالح، وهذا يشرفني، ولكني أحب أكثر أن يناديني الناس بناقة الله. لقد باركت أرضنا وحياتنا يا ناقة الله، كلنا هنا نحبك. ماذا تريدون؟ لدينا دعوة من صاحب القصر. إذا كنتم قادمون للسرقة فأحذركم، نحن جميعا مسلحون. لقد أخبرتك أننا ضيوف. كبير تجار الأصنام هو الذي دعانا بنفسه. دعهم يمرون. أهلا بكم، الجميع في انتظاركم. سأبدأ بإجراء التعارف. هؤلاء السادة ثمود وتجارها، كبير تجار الخمور وكبير تجار العبيد، وأنا كما تعرفون أكبر تجار التماثيل والأصنام في ثمود. أما هؤلاء الناس فهم أصدقاء لنا، يمثلون رأي الناس الأقوياء أصحاب الكلمة المسموعة. شكرا لك يا سيدي. قل لي، لماذا دعوتنا في قصرك؟ هذا سؤال مهم. أردت أن أتحدث معكم في أحوال البلاد. لقد كنا نعيش في قوة وسيادة على أرضنا، ثم فوجئنا بناقة تشاركنا شرب الماء، لها يوم وحدها ولنا جميعا اليوم الثاني، أي يشرب السادة والعبيد والبهائم معا من أجل أن نفسح الطريق لمجرد ناقة لتشرب ونظمأ نحن. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. صدق الله العظيم. وهكذا قابل الأشرار نعمة الله عليهم بالجحود والنكران. هل نمت أنت أيضا يا صغيرتي؟ حسنا، أكمل لك في الغد إن شاء الله. الحمد لله إن مساقك بخير. حاذروا أن توقظوها، سنبيت الليلة هنا، وفي الصباح نستكمل الطريق. نعم، وأكمل لكم حكاية ناقة صالح عليه السلام.